من سجن عكا من أشهر القصائد اللي كتبها الشاعر الشعبي نوح إبراهيم واللي قدر إله يصبح سجين في سجن عكا بعد كم سنة من شنق الأبطال الثلاثة واللي فعلا خلدت ذكرى الأبطال وأصبحت ملحمة في الأدب الشعبي الفلسطيني وأغنية وطنية مشهورة من سجن عكا طلعت جنازة محمد جمجوم وفؤاد حجازي جازي عليهم يا شعبي جازي